يا ريتني ما كنت حبيته، وهبته القلب واديته حنين عمره ما كان يحلم بحد يحبه يوم قدي. خلاص عدى ودوس عليا كم مرة، وعيد من تاني في القارة، وعلقني بحبال بايشة. ما أنا عايشة وهبلة وساكتة وبطنش، كأن دموعي شيء عادي، كأن فراقنا شيء عادي، وهذا الوضع مش عادي. فاسمعني أنا ماشية، أنا كنت في هواك طايشة، ضعيفة وروحها كانت بايشة، وحالك لسه ما يسرش، وحالي معاك ما هوش ولا بد. يقول لي مش غلطان، ومنتيش قادرة تتعاملي مع تعبي. أنا مليت، أنا الهبلة اللي شفتك بيت.